أن تأخذ أطفالك إلى الطبيب بعد الآن إذا كانوا يعانون من التهاب في الحلق أو من الأنفلونزا. هذا العلاج الطبيعي سيخلصهم منها نهائياً. قبل البدء في الوصفة اتركوا لي تعليق فيه. شكراً. حتى استمر في نشر المزيد لتحضير هذا العلاج سنحتاج إلى 4 حبات ليمون نقطعهم إلى قطع صغيرة. الليمون يحسن جهاز المناعة وله خصائص مضادة للميكروبات. الآن في وعاء زجاجي ضع الليمون المقطع، ثم أضف له ملعقة صغيرة من الملح و3 ملاعق من زيت الزيتون، ثم 3 ملاعق من العسل، وأخيرا المكون السحري 3 ملاعق من دبس التمر أو الرب، وقم بخلطهم جيدا. هذا العلاج يقلل السعال الجاف والحاد ويقضي على الأغشية المخاطية ويقلل التهاب الحلق. بالإضافة إلى ذلك يفتح الرئتين بعد خلط المكونات. اترك الخليط يرتاح طوال الليل. في اليوم التالي خذ ملعقة واحدة مرتين في اليوم في الصباح، وفي وقت النوم قم بتكرارها حتى يختفي السعال وتتلاشى الأنفلونزا. إذا أعجبتكم احفظوا الفيديو حتى لا تفقدونه. نلتقي في وصفات أخرى. شكرا.